راهم كامل متفاهمين عليها، عاودوها لنا وماذا بينا شغل ماشي غير نص نهار، ماشي غير 4 سوايع. وهاي الحمد لله، انا هايك يما، هاي هذه يما، هذه في حياتها ما هبطت لينا، عايشه قدام البحر وفي حياتها ما هبطت. بارك الله فيكم. وجات هذه. بارك الله فيكم، هذا وليدي، يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم. جات هذه الفرصة ويما هبطت. ان شاء الله. وليدك دار لك مبادرات حقك. كاع وين يدعيو ويفرحوا، فرحنا كاع عيتك وفرحوا كاع عيتك، وين كامل يتمناو ويدعيو. ان شاء الله ان شاء الله يزيدوا مرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. شحال عندك تسكني هنايا في littoral على البحر وما هبطتيش للبحر؟ والله jamais، 40 سنة ولا اكثر. في حياتها ما. الله، في حياتي. والحمد لله، وماشي غير هي، كما نساء كيف تشوف نساء تاع نسانا، بناتنا، بنات مالاكوف يهبطوا هكذا، والله غير c'est un plaisir، والله غير حاجة تفرح.